Ok, la leçon d'aujourd'hui concerne les vecteurs et translation. C'est pour la deuxième année du cycle secondaire collégial. D'abord, on va parler du vecteur. Vecteur. Donc, pour un vecteur, pour chaque vecteur, V est un vecteur qu'on peut dessiner comme ça ou présenter comme ça. Il peut être se présenter sous forme de deux points, V égale à AB, ou bien sous forme d'un signe V seulement avec une flèche au-dessus. Donc pour un vecteur, on a la direction de V. شنو كتعني la direction de V؟ هو مجموع المستقيمات المتوازية. هذه c'est une direction. هذه c'est une direction de V. هذه كتسمى la direction. Et chaque حتى هاد W elle a la même direction que V. La deuxième chose c'est le sens de V. Chaque direction كما كتلاحظوا كيكون فيها دو سونس، سوا دو غوش ا دروا سوا دو دروات ا غوش. دونك ضروري نهضروا على لو سونس. لو موديول ديالها، لو موديول دو في غالبا كنرمزوا ليه بهكا، واللي كتساوي المسافه ا بي. لو موديول دو ا بي يقرا المسافه ا بي، كتعني من هنا لهنا شحال من سنتيمتر او بالوحده باش كنعبروا. دونك الطول ديالهم ملي كنقولوا دونك هادو هما اللي كيفورميو لنا لو فيكتور. ملي كيكونوا هادو اموان كو ملي كنهضروا على في اي يو ولا دبليو، لاحظوا بانه اون با واحد لو بوين فيكس، يعني يو كنجيبوها لهنا، في كتمشي لهيه، و دبليو مثلا لهاد الجهه. انما ملي كنقولوا ا بي الي فيكسي هنا، بان عندنا في لو روبير كيكون هنا ا وكيكون هنا بي. دونك عندنا هذا هو لو فيكتور بي، تقدر تحرك. غادي نهضروا على ليغاليتي، هذا ديفينيسيون. الا بغينا نقولوا ديفينيسيون égalité ديال دو فيكتور. on dit que U égale à V si et c'est seulement si عندنا ils ont le même module. le module ديال U تساوي الموديول ديال V، خص يكون عندهم نفس المسافة، même direction يعني نفس هذا الاتجاه، و même sens. exemple، إلا كانت عندك AB إيكال DC كتعني AB هكا، هذه المتجهة AB. ça veut dire أن DC الوغ بعدا خص لا ميم ديريكسيون، يعني خصنا شي مستقيم موازي له، واحد من هاد المستقيمات اللي هو مثلا إلا كانت دي هنا، فراه خصنا نكونو في هاد لا ديريكسيون، ثم في هاد لو سونس هذا، في لو سونس ديال هذا غادي نمشيو دي سي، بحيث هادي قد هادي وهما متوازيان. وهادي سي لا ديفينيسيون دو باراليلوغرام. ça veut dire AB CD. شوفوا AB ماشي دي سي، AB CD. CD est un parallélogramme، هو متوازي الأضلاع. إذن هذا الشرط ديال التساوي ديال جوج ديال سميتو ديال المتجهات. إذن مادام عرفنا بأن دابا المتجهة هي الآن معرفة بتروا كاركتيرستيك ومعرفنا التساوي، غادي نمروا لا ترونسلاسيون نكتبوها هنا، نديروها هنا، نعاودو لهادشي اللي فين وصلنا. لا ترونسلاسيون TU est une translation de vecteur U، بمعنى كيكون واحد الازاحه T دائما كترتبط بواحد المتجهه. on dit que M prime، هذه راه النقطه هذه M prime est l'image de M par une translation T، وكنكتبوها هكا T de U de M égale à M prime. ça veut dire هاد المحققه، بمعنى هاد المستوى، هاد لو بلان، عندنا هاد المتجهه U هي هادي، ولا AB اللي عجبنا وحده فيهم هادي.
غادي تقوم بإزاحة جميع نقاط المستوى في هذا الاتجاه دون سات ديريكسيون افيك هذا المقدار ديالها اللي هو الموديول. مثلا نشوفوا ام غيصبح هو ام بريم، بويسك ام بريم كتساوي يو، وهاد يو هي ا بي، صافي دير ا بي ام بريم ام باراليلوغرام. الا كانت هنا ان كنجرها كتوصل هنا حتى هذا باراليلوغرام. الصوره ديال هذا بهذا المتجه بحال سمعوا لي بالدارجه كنقولوا كيجرها هكا pour avoir l'image de ce point P égale à P'. Ça veut dire que P' égale à B égale à U. Donc c'est l'image. إذن أي نقطة في المستوى نقدروا نحسبوا لها الصورة ديالها بالإزاحة، كتشدوها وتجروها في الاتجاه ديال U في المنحى ديال U وبنفس المنظم ديال U. دونك بالنسبة للآخر بعض لي ترانسلاسيون، الى دي ترانسلاسيون كيقول لك كي ام اللي كتحول ا الى بي تي دو يو دو تي، واحد التي ما معروفاش اللي كتحول ا الى بي. صافي هذا هو التمرين. كيقول لك دابا بي اي ليماج دو ا، بي اي ليماج دو ا بار تي، اون ترانسلاسيون كيلي لو فيكتور دو سيت ترانسلاسيون. اذا حولنا ا الى بي، ها هو تحول ا الى بي، مشات من ا لبي، واحد لا ترانسلاسيون ما بيناش هنا كاع لا ترانسلاسيون. صافي بما انه حولت من ا الى بي، اذا هذه هي المتجهه ديالها النيت، هذه هي بالضبط النيت، هي ا بي نيت هي المتجهه ديالها. غادي نزيد لها النيت هي تي ا بي، راه نيت كنسميها. ولكن حضروا راسكم، راه شي مره كيقول لك بانه بي هي صوره ا، وشي مره كيقول لك صوره ا هي بي، باش ما نبقاوش ما بين بي ا و ا بي. دائما من النقطه الى صورتها ام الى ام بريم. اذا الفيديو الجاي نكمل هذا الدرس.